سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. نتوما تشوفوا في la vidéo تاع اليوم لا وصفه لا ماكله لا والو. اليوم فيديو حبيت نشارك فيه معاكم واش شريت رمضان، مشترياتي البسيطة رمضان للفال برك. قولوا لي نتوما تحبوا تشرو هكا رمضان ولا خاطيكم؟ يا اختي انا هبلوني الماعن، نحب الماعن نموت عليهم. اول حاجة حبيت نوريها لكم هي هذه السلة، حبيت نشريها نقطر فيها البوراك، même اذا برد لي نقدر ندخلها directement في ال four ويسخن عادي. شريت هذو السلات تاع الخبز، كاين بزاف انواع واشكال واحجام، حتى تتلف لك. انا عجبوني هذو، شريت منهم زوج. شريت هذو تاع التوابل، ما حبيت نشري هذوك اللي فيهم ال doré والالوان وكاع، حبيتهم هكا simple، اصلا يجوني مع الطقم تاع التوابل اللي شريته. شريت هكا rideau الكوزينة فيه les cerises وال fraises وكاع، كي نعلقو ان شاء الله نوريه لكم نشارككم كيفاش جا. شريت هذو les ramequins لل flan ولا تحليات مكسرات، عندهم بزاف استعمالات، وين ديريهم يدارو تلقايهم. شريت ثاني هذا ال service كنت حباته عندي شحال وما لقيتوش هكا في ال simple، بس باش تلاقيت به. ثاني يطبع لكم الطابله تاعكم، يجي بزاف شباب تستغلوه تحليات مكسرات بزاف عفايس. شريت ثاني ميزان، وشريت ثاني هذا الطقم تاع التوابل في ال inox، عندي شحال وانا حباتو، ما حبيتش نشريه في البامبو. راكم عارفين البامبو مع l'humidité تاع الكوزينة مع la vapeur وكاع يخسروا. حبيتهم هكا inox باش au moins يشدوا لي شوية. يدور 360 درجه، les jarres تاوعو يجوا بالزجاج وتجي فيهم هذيك العفسة الداخل تاع البلاستيك. على بها قلت لكم شريت هذوك تاع الملصقات تاع توابل في الكحل باش يجوني معاهم ملاح، مع ال doré وكاع ما يجوش شابين. شريت ثاني هذا service تاع الماء ولا jus كيما تحبوا ديروه. وشنو انا كيما راكم تشوفوا فيه في الفوطو، شنو الزجاج تاعو في الميال ماشي في transparent. ثاني بزاف شابه تطبع لكم الطابله تاعكم. les prix والله راني نسيتهم، راني واحدة نقول لكم عليها ووحدها ننساها. كيما هذه القرعة normalement خلصتها 170 الف. شريت fouet، شريت هذه ثاني نرفد بها البوراك مليحة تساعد تصفي لكم. وشريت هكا مغارف وفراشط، حبيتهم هكا في ال simple، كرهنا هذاك ال doré والتغنجيق. شريت ثاني هكا moule تاع تحلية تاع الكيك وكاع، ان شاء الله نشارك معكم بزاف وصفات في هذا رمضان. شريت هكا des plats نحط فيهم تحليات، نحط فيهم بزاف عفايس نستغلوهم في رمضان. شريت بلاطو تاع البيتزا، وشريت service à table simple في ال blanc يجي فيه 24 pièces، وزدت له انا هذو زوج طباسه ovales يمشوا مليح مع ال service. هذو كانوا مشترياتي البسيطة الرمضان، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنساوش تزوروني في انستغرام، مرحبا بكم. نتلاقاو في الفيديوهات الجاية ان شاء الله، اذا ما تلاقيناش صحة رمضانكم، bye.